يحصد زرع النهضة، ينجم يحصدها. حصدنا المخلوع اللي حكم فينا بالنار والحديد، حطنا في النار والحديد وكسرناه، كسرنا له قوايمه، وان شاء الله نكملوا. اللي باش يجيو ويخدعوا تونس، ان شاء الله احنا اقوى منهم، والشعب هو اللي يحكم، الشعب هو اللي يحكم. احنا نهار اللي عيطنا في شارع الحبيب بورقيبة نهار 14 جانفي، عيطنا نحبوا الحرية والكرامة والشغل، ما رينا منهم حتى شيء، بل زادت كثرة البطالة، البطالة متراكمة على بعضها، زاد كثر التهميش، كثر الاحتياج، كثر القمع. اليوم في بوزيد الكرتوش يدور، الكرتوش والقمع قاعد متواصل، بل قواه أقوى، أقوى من اللي كان المخلوع. بل كان شوية مغطي عين السمش بالغربال، توا كل شيء بالمباح. يا نهضة يا تنهضي بالناس، يا رانا باش نقلعوك. ما عادش حاجتنا بها هالنهضة اللي هي حقرتنا، احنا باش نحقروها. والسلام عليكم ورحمة الله.